لقيتهم وقفوا حال البلد، سبناها وغرقها في وشهم يا رب. وبالمرة غرق لنا الحمامات والمعايا والبكابورتات. نفسي بس أعرف مين اللي وشه نحس عليا وفايرني. الله يرحمك يابا. 10 سنين وانا فاتح ورشه السمكره، ما جاليش غير زبونين اتنين، واحد الله يرحمه والتاني مات. المنطقه دي ما بتعملش حوادث ولا ايه؟ نفسي كده في ميكروباص يدخل في تاكسي يطبقه وتعدي عليهم عربيه نص نقل تكون محمله خضار. طب ده الخضار فين النص نقل؟ يا منطقه بيئه. بطلناه، البيئة بطلناه، بقينا نتيجة. وحياتك ده شير لك صورتك كده يا مهبب على الفيسبوك عندي على صفحتي، صفحة ام بطة. صفحتك على الفيسبوك؟ طب فين الفيسبوك كده؟ تعرفي عنوان الفيسبوك اصلا؟ فين الفيسبوك؟ الفيسبوك جنب يوتيوبك. يوتيوبي؟ طب بص اليوتيوبي وبص اليوتيوبي. ماله يا بتاع التويتر يا ابو حمامة طايرة. كلمي معايا كويس يا وليه، انا سمكري محترم، انا سمكري عربيات اخر موديل. وكستها اخر موديل، دي اخر موديل. انا خلصت اخر موديل فقلت ابدا باول موديل تاني. الحمد لله على السلامه، وحشني قوي، وحشني قوي قوي. استنى يا اسطى بق، ده انت مبوظ عربيتك بقت كلها. انت ليك وحشه، ما تغيبش عني تاني كده احسن هقفل المحل. طب خرجني يلا من العربيه. خرجك ليه؟ ما تخرج. ما بيفتح خرجني. يا سيد يا شطاف، بقه بينده عليه. سيبك من بقه ده يا ليلي. طب استنى يا سيد يا شطاف. يا بقه ولا ايه؟ ايديكم معايا نخرج الراجل ده من العربيه. هو مين عامل حادث العربيه ولا هو؟ انا كده انا هخرجه. تعال اخرج. ايه ده؟ انا هحاول من هنا. ادخلي جوه. هنخرجه ازاي ده؟ بقول لك ايه؟ ما نجيب كيس نلبسه له في دماغه ونزفلطه من الازاز. نزفلطه ايه ولا يتزفلط؟ طب خلاص نجيب صفيحه منشار ونقطع له رقبته. ده عايز منشار اساسا. اخرج يابا اخرج. انا هخرجك انت يا عم هات رجاله. انا الرجاله موجودين. خرجونا. اخرج انت يومك الاسود. اخرج زيه بقى يلا. بص انا هخرجه حله ميه سخنه ندلقها على دماغه يكش يخرج ونغطي العربيه عادي جدا. بتعملوا ايه؟ انتوا عاملين ايه؟ الراجل من العربيه. ده سيبوني انا، ده انا حماده حوده وكل حاجه موجوده. ايه ده؟ كانت كنسيبه رجاله ورا. ما يجيبها الا شمالها فعلا. ايه النهارده؟ حلو يا شهد؟ يا حبيبتي حلو، ويا ريتك تعملي زيي. شهد يا حبيبتي بعيدي عن المشي البطال ده، اخرته زفت بعيد عنك. والنبي انت اخر واحده تقولي كده يا حبيبتي، ما تروحي تشطري على امك، عن نهايته زفت قال. بصي يا بت منك ليها، انتوا البليه لعبت معاكم وبتفتروا دلوقتي على اكل عيشكم، واللي بتفتري على النعمه بتزول من وشها. بقول لكم ايه؟ انت هتطلعي على جامعه الدول العربيه لام هبه، وانت يا بت في واحد سوداني لسه جاي من الخرطوم طازه، وانت روحي لحبيبنا ابو عبد الله خليه يبقى ابو فرج. سايلنت يا بت. اكيد جايه تدهن. لا دي اكيد جايه تكسل. لا دي جايه تسمكر. لا زي ما بقولك كده، انا سلمته اعز ما املك، بوظه وطلع ما بيعرفش. لا سأل عليه قبل كده وانتي بنفسك شاكره لي فيه وقايله لي انه كويس وايديه تتلف في حرير وانه ملوش حل. بقولك سلمته اعز ما عمله. بوتاجاز ماما الله يرحمها كان اخر حاجه من ريحتها. حد فيكم يعرف محمد بتاع البوتاجازات فين؟ احنا محمد بتاع البوتاجازات. انا الانبوبه. وانا الخرطوم. وانا المنظم. وممكن ننفجر فيكي دلوقتي. يا صباح يلي معانا يلي معانا الجرى لو صحانا وصحانا. كل يا حبيبي، شكلك هفتان وصحتك مش عجباني اليومين دول. اعمل ايه يما؟ التفكير شافت وقتي كله. تفكير ايه يا دكتور شطاف انت؟ يما انا بحلم باذن الله
ابقى اكبر استشاري بلاعات في مصر. طب يا حبيبي روح لابوك النهارده زور عشان البركه تحل علينا. يو ياما انا شديت السافون خلاص ياما على الموضوع ده ياما، ما بيجريش من وراه غير النحس والفقر، ده حتى نحس الصوره اللي هو قاعد فيها. بقالك سنتين ما عملتش قرش. ما هو بسبب من الواحد طرب ده ياما مش هعمل قرش ابدا. ايه ده؟ حرام عليك يا ياما، حطلي بيضه نيه في وسط الاكل ياما، كده بوظتلي البرتقال. يا لهوي ياني دي شكلها البيضه بتاعت الفرخه الميته مش عايزه تستوي يا دي النيله. كمان بتاكلين ميتين ياما، حرام عليك ياما ارحميني ياما، سيبيني ياما ما اروحش في اي حته بس بقعد في بيتنا سنه واحده مش شغل للبيت، وشوفي انا هعمل ايه ياما. الكلام معاك ما منوش فايده. سدي بقى نفسي ياما، والسباك لما نفسه بتتسد بيغرق الشقه. هي مش عاوز تشوف ابوك؟ مين؟ الحاجه وشطاف. وحشتني يابا والله، لسه كنا بنجيب في سيرتك بالخير انا وامي. تعالى يا سيد، مش عاوز تشوفني يا ابن الكلب؟ اتجوزها. اتجوز بقى يلا. في وشك اللي عايز يتغير. خلينا نشوف القطر اللي تحت يمكن يطلع فوق ويريحنا. جرى ايه ده كله نفس؟ يا اختي فوقي نفسك بدل ما انا متجوز صندل. يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني يا صباح الدلع، قلبي لما شافك انخلع. صباح الخمر يا حبيبتي الغبرة. طب الحق اللي وقع منك، الشلة منك. التزام. تعالي يا اختي عايزاكي كلمتين. اللهم اجعله خير. بقول لك ايه يا حبيبتي، بدل ما انت قاعده كده لوحدك اجيب لك راجل تتداري فيه بدل ما الكل عمال يلسن عليكي. يلسن؟ هو مين ده يا وليه اللي يقدر يلسن عليا؟ شكله ايه ده؟ قمر يا اختي يقول كده من بدري قوم ونقعد مطرحك، وبعدين ايه عندي فلوس قد كده ويا بنت وهيسيغك من هنا لهنا. فلوس ايه يا وليه؟ ما انت شايفه اهو. لا هو اكبر. عنده كام سنه؟ 72. 72 يا التزام، ده يخليكي تمام. خدي يا حبيبتي. او ماله طلبوا عندي. التزام طلعت مش تمام. قول لي يا بيه، قول لي يا بيه. مش عايز. والنبي يا بيه والنبي تنفعني. يلا يا رب تتجوز، يا رب تتجوز وتخلف، والله ما هيرجع. الحساب 3 جنيه. مش هندفع غير 2 جنيه. جات لكم المعلمه. خد 5 جنيه وبيع علشانك. خد. روح يلا هات لي الشيشه. عينيا يا ست الكل. عامل القهوه دي غاليه قوي يا معلمه، لازم ترخصيها شويه. اذا كان عاجبك. صباح الخير يا معلم. صباح النور يا توحه. ايه بقى اللي ميعادك هنا؟ ما تشوف يا اخويا اكل عيشه. ما انا اصلي عندي اجتماع مغلق انا وسيد. خلاص. غور يا بت على البيت. احلى شيشه لست الكل. ايه يا واد اللي انت كاتبه ده ينيلك؟ انا مش صبي قهوجي، امال انت ايه يالا؟ انا صبي المعلمه يا معلمه. كلنا صبيان المعلمه يا معلمه. يا بختك. خالق البطه بطه. انت لسه في حته بطه يا عم، يا بطه بقت وزه الشيطان. الله يخرب بيوتكم، مين اللي شاط الكوره يالا انت وهو؟ انت شطار جامد يا والله. لا انت بقى اللي شطار. والنبي يا ام بطه ربنا داعي البطه ان ربنا رزقها بالصعود. جمال ايه وحلاوه ايه وشيكه ايه ما شاء الله. ومالك يا بنت بترقصي حواجبك كده وبتلعبيها؟ يكونش عينك منه؟ ما انا شايفاه اهو، بدر منور، بدر في ليله تمام، عيون ايه وجاذبيه ايه ولا جاذبيه صدقي. الله اكبر عليك. والله ما توافق العروس، لا انطيها مصاري وانطيها دولارات وتجيبي لها ذهب وانطيها صحتي. حد الله بس. انا ما شفتش اجوه بس عايزه تبعني لواحد عربي. انا سبت لها البيت ومش هرجع هناك تاني خلاص. ايه؟ تبيعك لواحد عربي؟ معاش ولا كان يا اختي اللي يبيعك، ده الحاره كلها بتشهد باخلاقك. وبصراحه بقى احنا كلنا مستغربين زي بطه تبقى بنت الحمد. انا ما عادش ليا قاعد هنا خالص، انا خلاص هسيب الحته اللي فيها. اخص عليكي يا بطه، ازاي يا بنت بتقولي كده؟ ده احنا متربيين سوا. يكون في علمك بقى
مفيش خروج من البيت ده الا على بيت سيد جوزك، ماشي يا بطه؟ وامي تفتكري انها هتسيبني بالسهل كده؟ هي امك فاضيالك اصلا لما تبقى تدور عليكي اصلا. احنا بنتكلم النهارده عن حمله اسمها مرشد سياحي صوت مصر، تعرف ايه عن المرشد السياحي وايه دوره؟ طب ثانيه واحده. اوكي جاهز؟ تمام. احنا بنتكلم النهارده عن حمله اسمها مرشد سياحي صوت مصر، تعرف ايه عن المرشد السياحي وايه دوره؟ حضرتك بسم الله الرحمن الرحيم، سيد شطاف سباك سياحي واخصائي تسليك بلاعات. حضرتك المرشد ده تبع جماعه الاخوان، كلنا وكلكم عارفين طبعا الموضوع ده. اما السياحي فده راجل جاي البلد يتسوح له فيها يومين، وانا بصراحه ما اعرفش ايه اللي جمعهم الاثنين دول على بعض، وربنا يستر على البلد. بقول لك ايه، انا عاوز سيد ابنك. شر بره وبعيد، عاوز سيد ابني في ايه؟ من ساعة الجماعة الدكاترة دول ما اخترعوا لنا البتاع ده اللي اسمه انعاش، لا مؤاخذة حالنا واقف، عدد الأموات بيقل. وابني هو اللي هيزودهم؟ انت نسيت انه سباك. أيوه ما قلناش حاجة، بس آدم لسهل. أنت فاكرة يوم ما اتولد حصل إيه؟ فاشل، ده سيد ابني آدم وآدم الساعة. طبعا آدم الساعة. طب إيه رأيك؟ هو يشاركني في المحل ولا شاركه في أمي؟ ينيلك يقلبك ما يعدلك، بقى كل اللفة دي عشان كده؟ ده أنا كنت جايلك عشان تكتب لي شكوى. شكوى فيا؟ لا في الكزام، هي والولا حمادة شغالين في الحشيش وضيعوا شباب الحتة كلهم، يرضيك؟ لا طبعا. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها السادة المسؤولون وحدوه شكوى إلى السيد رئيس مجلس الشعب. ينيلك مجلس الشعب ما اتشال. اتشال ازاي؟ ومين غسله غيري؟ بقول لك ايه، هو ده اللي عندي اذا كان عاجبك. يعني اخد 15000 جنيه ارجعهم لك 30000 يا معلمه. ما انت عارف ما احبش اكل الا بالحلال. يقدرك على فعل الخير يا معلمه. بص يالا الحجر. حلال. امك دي عامله زي الماسوره الام، لما بتطفح بتضرب من كل حته. مش قادره اصدق يا سيد ان في ام تبيع بنتها عشان الفلوس كده. خلاص بقى يا بنت، قلت لك ما تخافيش، بحبك يا بنت ومهما حصل محدش هيقدر ياخدك مني. عارفه يا بنت، انا حاسس العلاقه اللي بيني وبينك دي عامله زي مثلا علاقه السافون بالقعده والسلطانيه بالشطاف، حاجه كده ما ينفعش حد منهم يستغنى عن التاني يا بنت. وانا كمان يا سيد حاسه علاقتنا كده عامله زي علاقه الكلب بالعظمه ولا حتى الحرامي بالضلمه، بس برضه ماليش دعوه لانك حل يا سيد. خلاص يا بطه سيبيها على الله وعليا، هاخد قد بضمان العجله يا بطه. عجله ايه اللي ايه هتوقعنا؟ ايه ده؟ اسند يا نوفل كويس وركز معايا عشان تتعلم الصنعه. خد بالك من ايدي وخلي عينك معايا. طب اشرب ازاي؟ وانت لازم تشوفني، ده انت جيل اخر زمن صحيح. طب اتعلم ازاي؟ اتعلم بالسمع يالا، بالاحساس، شغل خيالك. يعني في فرق بين دقه ودقه، فهمت؟ لا. الله ما تفهم يالا، ده انا جايب العربيه دي مخصوص ومأجرها بفلوسي عشان اعلمك واطلعك صنايعي زيي. جاتك البلا. ايه ده؟ يا العربيه حلوت كده ليه يالا؟ توحه. صباح الخير يا اسطى. صباح النور على البنور. ثانيه واحده، دقيقتين وافضلك. دقيقتين؟ وانت مش فالح غير في الدقه على الصاج وبس؟ ما تركز معايا يا بقه بقى. مركز اهو، اعمل ايه اكتر من كده يعني؟ تعالى اطلب ايدي من اخويا عم. بس انا بخاف من اخوك عو. سيبه عليا، سيب الموضوع ده عليا خالص، انا هتصرف مع عو. خلاص هروح الوكاله واجيب حته زفره واجي اخطبك. طب هتيجي امتى؟ في اقرب فرصه. يعني امتى يا بقه؟ يعني بكره بعد وكده يعني. طيب انا هروح اجيب شويه حاجات للبيت كده. عايز حاجه يا بقه؟ عايز حاجه بس مكسوف. ايه؟ مكسوف. عايز ايه؟ عايز وسم من بقه. انت شفت حاجه يالا؟ لا. ايوه كده بدات تتعلم. يا تشتي الغرام يا بسم الله الرحمن الرحيم. هما بيطلعوا امتى دول؟ بيطلعوا
لما ينزلوا العزال. خضتني يا ايحة. استني بس اما اساعدك. يا اخويا وده مش مساعدة ديت، وده ينفع دوت؟ مش حرام الايدين اللي زي الملبن دي لا مؤاخذة تغسل في تشت. العين بصيرة والايد 3 سم يا اخويا. ما انت لو تبعتيني وخليت الغسيل 2 ها اجيب لك الغسالة اللي تغسل وتشط وتاكل وتنشر كمان. طب هات القروانة يا اخويا، هات. ماشي ماشي هات ماشي. هات يا اخويا هات. مش اما نشوف سيد الاول اللي ناشر غسيله على السطح وخايف حد يلمه يا اخويا من وراه. مش مستنى سيد الاول كده بقى انا هشتكيكي. اخصى عليك. هتشتكيني لمين؟ اشتكيكي للناس يا عالم. ياهو يا ناس انا مت في حبي وجم الملايكه يحاسبوني. حدش كده قال. اول سؤال سالوني عليه ايه السبب؟ فينهم العزال؟ قلت ان حبيبي الحق عليه خلى اللي عمري ما قالش اهو قال وبقينا امثال. يعني انت كده خلاص مت فيا؟ من زمان بس عايش على امل تقولي اه. بصوا بقى يا جدعان، انا عاوزكم في عمليه كبيره قوي. بعت فيها اللي ورايا واللي قدامي، وحطيت الفلوس اللي كنت هتجوز فيها، ومضيت على نفسي كمان وصولات امانه. عمليه ووصولات امانه؟ عمليه ايه دي؟ بواسير ولا ايه؟ الف سلام عليك يا شطاف. يا عم هو اللي بيقول لك بواسير ايه؟ الف سلام عليك يا بق. وبعدين لو بواسير تبقى سهله نسلكها له يا عم. انتشه سخين في البيبه واركب له طبه وامنع له التنفيذ، هيبقى زي الفل. يا جماعه دي مصلحه لوز، ركزوا معايا. انا اعرف واحد شغال في المحافظه هيدخل لي مزاد على صاج قديم هيبيعوه. يا سلام يا ابن الموكوس موكوس، حتى لو المصلحه مليانه فلوس. ما تكسروش مقاديفي بقى، بقول لكم فرصه عمري. انا عايزكم تيجوا معايا المزاد، تقفلوا على اي حد غريب يزود عليا. اتفقنا؟ اتفقنا. زي احمد زكي كده في البيه بواب، صح؟ ايوه بس من غير الخناقه. الله ينور عليك يا عبد سميع. الله ينور عليك يا شطاف. يزود 20,000 جنيه. 20,000 جنيه. 20,000 جنيه. مين يزود؟ 21,000 جنيه. 21,000 جنيه. 21,000 جنيه. مين يزود؟ شكلنا كده هنقول لك مبروك يا معلم. الله يبارك فيك. مين يزود؟ المزاد شكله هيضيع من ايدينا، محدش عاوز يزود. طب وبعدين؟ 25,000 جنيه. 25,000 جنيه. مين يزود؟ ايه ده؟ ده الظاهر ما عجبوش السعر. 27,000 جنيه. 27,000 جنيه. مين يزود؟ انت بتتحداني؟ 30,000 جنيه. 45,000 جنيه. طب 100,000 جنيه ومش مزود جنيه تاني. عايزة أقولك الكلام اللي أنت قلته ده كله أنا فكرت فيه كتير. يا حبيبتي هنا في كل حاجة وهنقضي يوم جامد. وبعدين انت بنفسك اللي قايله لي نفسي ادخل في حضنك وما اخرجش. هو في احن من حضن عنتر حبيبي؟ يو بقى ما تسخنش الفكرة أكتر من كده في دماغك. لازم تسخن. اشمعنى هي؟ وبعدين انا لسه ضارب لك شوربة سي فود وعامل لك اوردر ب2 فنكوب. خلاص أنا جايالك. هتسد معانا يمين شمال هنحط الغانا جوان. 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 يمين شمال. خلاص الماتش بدأ، عايزين نتفرج. كابتن علي خليل هيحط فيهم 3 اجوان دلوقتي. علي خليل مين؟ ده لاعب ناشئ واعتزل من 10 سنين بس كده. ودي حماده بقول لك ايه، خلي بالك المشروب ب1.5 جنيه وحد يسوق منك كده ولا كده احسن دي حاره معفنه. يا جماعه ما تجيبوا المسلسل. مسلسل ايه؟ هو في احلى من كده مسلسل؟ ده انت اللي مسلسل. ثانك يو. يلا بقى. انت بتعمل ايه؟ بشجع اللعيبه.
بتشجع اللعيبه ولا بتضربهم على قفاهم؟ الدفاع المصري مرتبك من بدايه المباراه. ما قلت لكم تجيبوا المسلسل. على اي حال من حقهم يفرحوا طبعا، من حقهم يفرحوا. طب هات بس ميوزك. حماده كام كام؟ 5-1 يا معلمه. ايوه بقى رجاله مصر يمين شمال هنحط الغنى جوان يمين الله تفرطوا كده ليه؟ 5-1 فينا، دول فينا. طب كويس ان هم ما جوش في حد غريب. يا لهوي على الطلاق انت وشك نحس. اسمع كلام هات المسلسل. حاضر يا باشا. حاضر يا باشا. حاضر. صدقت يا بابا افتح طرفتين دول بسرعه. هي في حكومه ياما بتطلع بالبوكس لحد فوق. افتحي. ليه تتحشر الميه في زورك وتغرق ان شاء الله. اغرق اشخر ازمر بس وسع من سكتي ياما ومن طريقي. يا نهارك اسود والنيل عجله في بيتي. يعني اعمل ايه يعني ياما؟ عايزاني اسيبها لما تتسرق والحرامي يجيب رقمي ما تعرفيش جابه منين ويتصل بيا يقول لي عاوزين 20,000 جنيه ويستناني في الرمايه واروح ما القاهوش ويرجع يقول لي استناني على الدائري واروح ما القاهوش وفي الاخر يثبتوني في ال20,000 جنيه والدراجه. لا ياما مش هديلهم فرصه يعملوا معايا كده ياما. تتوكس 20,000 جنيه ده انت والعجله والبيت اللي احنا قاعدين كده ما يساويش 20,000 جنيه. بقول لك ايه يا واد انت يلا يا العجله في البيت ده يبقى الدراجه ياما. مناديل يا بيه ولا ركبي. انت بتاكل البضاعه يالا؟ تاكل بضاعه؟ دايما انت طمني يا معلم. ظلمه؟ امال السند اللي في بطنك ده من ايه؟ بضاعه ناقصه، المحل مفيهوش بضاعه وانا شغل وكمان بتاكل البضاعه. وانا صاحب المحل انا هعمل جهه المحل الصابونه اللي عليها ناقصه هدفعك ثمنها. نفسي يا رب اشم ريحه وحشه بقالنا اسبوع مفيش ولا بلاعه طفحه ولا طرطش ضارب ولا ماسوره ضربه. عايز تسمي انا وحشه سمي البلاعه اللي فيا. رجلي تاخد في الوسطى بتاعك يلا. ريحه تاكل بيض ولا ايه؟ والله انت تعال ريحتي جايه منين؟ والله ما ريحتي جايه من بره. ريحتي جايه قوم شوف بسرعه. شوف انا اهو عندك هو اللي تشوف عندك هو اللي يروح. يا رب ايدك يا جبار، يا رب ايدك يا جبار. تعالى شوف ايه ده؟ انت بتعمل ايه؟ ايه بعمل زي الناس بعمل بكتير. بنتي وقع. بيتي هاي بيتي. فيه شد الصفار. وقعت ملاية لمينا روحنا وعطشت روحنا نغسل ونشطف وعصرنا جامد وقمنا ننشر وورا الملاية رجعنا بوسنا بشوق ودوسنا. كل ما افتكر وانت قاعد جنبي وبتغسل معايا وبتعصر دوبتني فيك جننتني رجعتني لأيام زمان. ولما دخل الليل علينا كانت الملاية في الطشت لسه. على فكره بقى معلمه فريق عشان بيديني في بيزداد وانا مسقع له وداني خالص. بقول لك ايه يالا ما تفكك مني يا روح امك. هو انا ناقصاك انت وابوك؟ حماده انت يا معلمه شيل البلوه دي من هنا. اصحى بقى يا معلمه. غور يالا من هنا شيل الواد ده. تعالى يا اخي الصبري. يا لهوي ايه يا بنت اللي عمل فيكي كده تخرب بيتك اترزق. على رأي المثل نهايتك ما انتهيت وبطبع فيك غلاب. النبي يا معلمه سيبيني في حالي. يا بنت وجعتي قلبي. ما انا ياما نصحتك بلاش الشغل البطال ده. ماله بس الشغل معايا؟ يعني هو الشغل معاكي هو اللي عدل؟ لا يا روح امك في فرق كبير بين اللي بتبيع مخدرات واللي بتبيع شرفها. يا بنت احلى من الشرف مفيش. خلاص يا بنت اللي حصل حصل. خدي دول مشي نفسك بيهم احسن بخلقتك دي مفيش حتى توك توك هيشقطك. سمعنا يابا حاجه يمكن الواد يطول.
العبد قال للشيطان اهدى يابا اهدى. العبد ماشي وسايب لك الشيطان. كمل يا نجم، سمعنا الشيطان بيقول ايه. في الاول جرجرتك، من خيبتك خدرتك، وبقيت تعرف تكذب وبتلعب على جارتك وبتلعب. انت يا ريري تعملي كده ازاي؟ يا فضحتك يا مصيبتك السودة، ازاي تعملي حاجه زي كده؟ اقول حسن يا بطه، قولي لي اعمل ايه في النسيبه اللي انا فيها دلوقتي؟ يا مصيبتك السودة، الا الشرف، كل حاجه ممكن تتصلح الا الشرف يا ريري. يا فضحتك يا فضحتك. صار عيال عشان نلحق الزبون. ايه ده؟ يا نهار ابيض مين؟ نجم كيف؟ مش متعدى نفسي. بحبك قوي يا نجم، بحبك وامي وكل اهل منطقه بتقول فيك يا نجم، مصدق نفسي هو وربنا هو. بقول لك يا نجم، انا بموت فيك وفي كل اغانيك وربنا، كل البنات بتحبك ليه؟ مش عارف، وربنا بموت فيك. بقول لك يا نجم، انا عاوزك في حاجه مهمه قوي النبي يا نجم، خلي بالك من نفسك، انت مستهدف. انا سباك وبدخل كل الشقق وعارف في عيال اصحابك منافسين عليك وبيتكلموا عليك وحش. انا سمعتهم بودني دي يا نجم، وانت بتبقى عامل معاهم الصح، مأكلهم ومشربهم ومنيمهم ومشغلهم كمان يا نجم، انت العين عليك وربنا بنحبك. ما تسمعنا بقى حته لولاكي من اخر البوم بتاعك ده، الشريط الاخير. لولاكي لولا لولا لولا. بس يا ابني بس يا ابني، انا مش تامر وربنا باين من ريحتك. لا حول الله. خلاص بقى يا بت، ما تفكيها بقى. انا قربت اجمع لك فلوس العمليه، خلاص هانت. دي توريطه كبيره، عشمني لحد ما سلمت نفسي وطيان من الاخر، وحياه امي ما هنسيها. متقلقيش يا حبيبتي، انا عارفه ومتاكده ان اللي حصل ده كان غصب عنك، بس برضه يا ريري الواحده مننا ملهاش غير شرفها. ما تقلقيش، انا هعمل اي حاجه عشان اصلح الغلط ده. يعني هنعمل ايه؟ انا شايفه ان علاج المشكله دي ملهاش غير حل واحد، وشايفه كمان ان اللي بفكر فيه يا بطه انت كمان بتفكري فيه، صح يا بطه ولا لا؟ انا بفكر في البنت شهد. البنت دي تعرف دكاتره شمال كتير، هاخد عنوان واحد منهم وربنا بقى يقدم اللي فيه الخير. صح، يا رب يا رب يا بطه يا رب. خير يا ست هانم مأموني. انت مالك انت مالك؟ خير يا ست هانم، قلقتينا عليكي. بص شوف، ايه؟ بينقط طول الليل. بينقطوا طول الليل؟ العيب في الرداخ، محتاج يتظبط في الكوع ونركب له الجلده وهنمنع لك التنقيط نهائي. طب لو وسط حاجه نادولي. تسلمي يا غاليه. بتعمل ايه هنا؟ يا نهارك اسود، بتعاكس المدام تبص عليها، بتخون شرف المهنه يالا، وربنا لما ارجع الورشه اوريك. اسفين يا مدام، عيل قل ادب وغلط. خش هرب على المسمار ده، انزل. يا لهوي يا جدعان، ده احنا الزمن طلع شدد علينا السفون بجد. صحيح، الدنيا دي زي الحياة، كل ما الواحد بيكبر فيها بيعجز. الحشيشة دي عاملة دماغ امساك ولا ايه؟ لا ده عامله ماشيه خالص. ده انا ظبطت الدنيا. ايه ده؟ اعرفوا يا جدعان، احنا بجد مش عايشين. الناس اللي بروح اصلح عندهم دول ناس معاها فلوس متلتله ومش حاسين بينا ولا حاسين ببعض. اللي قاعده بتتكلم على جوزها وهو معيشها احلى عيشه ولا دريانه باي حاجه وبتغلط فيه. ايه ده؟ واللي معاه ملايين وبيتكلم عليها كانه معاه ملاليم. ده احنا طلعنا مدفونين ولا حاجه. انا مش فاهم حاجه بس برضه على كده بقى احنا ميتين ومش عارفين، ولا نايمين ومش فاهمين؟ لا احنا ميتين، احنا مسطولين بالظبط. الناس دي لو مدينا ايدينا في جيوبهم وكبشنا ولا هيحسوا. لا يا بو، ايه انا ما عملتش حاجه. لا يا بو، انا مش بو، مش احنا اللي نعمل كده ابدا، احنا احسن وانضف منه. على فكره بقى انت حرامي ومخك في باروكتك. عشان ايه كل عشان اللبس اللي انت لابسه ده جايبه منين؟ والحركه ده انا نسيت،
ده انا عايزكم معايا في مهمه انتحاريه. انا هروح النهارده عشان اخطب توحه. توحه مين؟ صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امين ولا الضالين. امين امين امين. ايه يا ابني حد يجي يخطب الساعه 3 الفجر؟ ما هو ده احلى وقت عشان عوض بيبقى نايم. عوض مين؟ اللي صاحي ده. انت بتقرا الفاتحه كده من نفسك؟ عقبال اولادك. ما تعملنا شربات بسرعه كده يا توحه، يلا بسرعه. بقه انجز انجز. انجز. خش في الموضوع مش كده؟ بس انا عايز اخش في الموضوع. هقول ايه؟ يا اخ عوض، انا عايز اكلمك في موضوع بس ما تفهمنيش غلط ولا تفهمني صح. انا جاي اطلب ايد اختك توحه. توحه؟ مش انا، ده هو. تقول لي توحه؟ فيها حاجه ولا ايه؟ يا عوض شفتها فين يا؟ انا ما شفتهاش، ايه اللي شافتني؟ بقه جارنا بقاله 20 سنه، انت هتصدر الهبله؟ كمان بتقرطصيني بقالك 20 سنه؟ لا! عوض افيونات اللي تعمل معاك كده يا! يلا يلا! ايه يا عوض؟ افتح بس يا بنت! انت مجنون يا بنت ولا ايه؟ مجنون؟ يا بنت انا عوض افيون، يعني مفيش لنا بتخش ولا بتخرج الا باذن. والله انت شكلك عبيط. انت ما تعرفش انا بنت مين؟ انا بنت البرنسيسه يا ابني. برنسيسة؟ ده فيلم في السيما. فيلم في السيما؟ طب خلي بالك بقى لا يطلع اكشن. اكشن؟ هاتك لنعمل انا وانتي فيلم رومانسي تكوني فيه انتي البطلة. نادين تعالي يا قلب امك وحشاني. عليكي عليكي ما تساليش عني كده برضو يا نادين. تقعدي كل ده ما تشوفيش امك؟ يا بت بكره موت وتعرفي قيمتي. بعد الشر عليكي بس يا مامي، ليه بس بتقولي كده؟ والله انا كنت في الساحل مع بابي ولسه راجعه، واول ما رجعت جيت لك على طول اهو. ايوه هو ابوكي اللي خدك مني بالمحكمه، منه لله. خلاص بقى يا مامي، انت لسه فاكره لغايه دلوقتي؟ بقول لك ايه، انا عايزه 2000 جنيه. عيني يا قلب امك، انا عارفه ان ابوكي نتن. حماده ايوه هات 2000 جنيه من الدرج. ربنا يخليكي ليا يا مامي، ما يحرمنيش منك ابدا ابدا. ولا منك يا نور عين امك، اقعدي. اتفضلي يا ست الكل. ربنا يخليكي ليا يا مامي، انا خلاص اطمنت كده عليكي، انت كويسه الحمد لله. انا لازم امشي بقى دلوقتي. ماشي حماده، نادي الواد عوض من بره. يا عوض يا واد يا عوض. أمورة يا برنسيسة. ايه يا برنسيسة؟ مين الموزة دي يا برنسيسة؟ بقول لك ايه، اللي تعبينك دي بنتي، واللي يبص لك له بسناني. طيب يا مامي انا همشي بقى، يلا باي باي. خدها وصلها وخلي بالك منها. أمورة يا برنسيسة. باي باي يا ماما. اتفضلي عليك. ما رضيتش اقول لها على اللي انت عملته بره. يلا بقى يا معلم سيد، عايز انزلها شغلنا يا اخي. بسرعه. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله يرحمه ويحسن إليه ويجعل مثواه الجنة. بقول لك إيه، تحب الطلعة تبقى عادية ولا سوبر لوكس؟ سوبر. ده الغالي ده الغالي. سوبر ده الغالي ده الغالي. تحب بقى لما نغسله بمية الحنفية ولا المية المعدنية؟ مية معدنية، ده الغالي ده الغالي. عظيم. تحب بقى اما نليفه بالصابون العادي ولا بالشامبو؟ شامبو، ده الغالي ده الغالي. ده الغالي بالشامبو. تحب القطن يبقى طويل التيلة ولا فايبر جلاس؟ فايبر جلاس، ده الغالي ده الغالي. وطبعا تحب نصور لك المراسم دي كلها مؤاخذة يعني ديجيتال ونعمل لك سي دي؟ طبعا طبعا. ده الغالي ده الغالي. ده الغالي يبقى الحساب 2000 جنيه ونص. لو سمحت يا استاذ انا اسف، انا مش عامل حسابي غير في 100 جنيه. نعم 100 جنيه؟ انت جننت يا جدع انت، وعمال تعيط وتقرفني وتقول لي ده الغالي ده الغالي ده الغالي ب 100 جنيه يا جدع انت. ده انا بغسله 5 نجوم واكفنه وابعته يقابل رب كريم ب 100 جنيه. ده انا ب 100 جنيه دول لا مؤاخذه يعني اغطسه ببرميل فيه بوتاص وابقى انا الخسران. غور من وشي غور. الغالي.
ده؟ ايه ده؟ مش كفاياكي بقى الزفت اللي انت بتشربيه ده؟ احنا عايزين اعمل ايه يا بط؟ عملك اسود ومهبب، هاتي الزفت ده من ايدك. انا مش قلتلك ما تقلقيش؟ الاسبوع الجاي هروح انا وانت مشوار نخلص من الهم اللي انت فيه ده. اللي تشوفيه. مشوار فين يا بط؟ مشوار نصلح فيه الغلط ده. بقول لكم ايه، ولا غلط ولا صح، انا مخنوقه وسيبوني في حالي. ايه يا بت؟ ما قلتلك خلاص فكك من اللي انت فيه ده. انا بقى اللي هفككم من النكد ده، ماشي؟ استنى. مساء النهار صباح الخير يا ست لولا. ايه هو الكوع ده على طول ضارب كده ولا ايه؟ في ايه؟ اصل الحب بيخر. بيخر منين؟ ما معيش الجلده. حاسبه يا ست لولا ارجوك سيبيني. انا بس فين هو بيخر فين؟ شوف نفسك. يا ست لولا ارجوكي ارجوكي يا ست لولا، لو طوعتك انا والشيطان جوزك يقتلني. سالكه. ايه بقى يا قمر اللي مزعلك ومنطط العفاريت في وشك؟ عقلي سيد يا بط، لحسن وربنا لا ياخد الراجل بورقتين عرف. يا لهوي، واحنا برضو وش كده؟ قدرني موقفي يا بط، انا ست رومانسيه وضيعت شبابي كله على سيد. انا القطر هيفوتني. يا اختي يا رومانسي يا جميل. ازيك يا حبيبي؟ الحمد لله على سلامتك. هو انت جيت بدري ليه؟ الله يسلمك يا نونا. مالك؟ في ايه بالظبط؟ هيكون في ايه يعني؟ مفيش حاجة، بس انا عندي واحدة صاحبتي بس هي بتتكسف شوية. مساء الخير. ايه ده؟ جوزك ده يا لولا؟ جوزي. بسم الله ما شاء الله، فلقة قمر، لبنى سيليكون. شرفيني. خلاص بقى يا حبيبتي، اسيبك كده دلوقتي واجيلك في وقت تاني. لا اله الا الله، هنكتشف تاني. باي باي سبعاوي، باي باي. بص الحته دي صافي نور. باي. ايه يا جميل يا قمر يا مزة، هتركبي ولا امشي؟ لا خلاص، في استنى. مالك في ايه؟ حماقي كده ليه؟ مش قادر تتعب 5 دقايق؟ عاوز تشوطني كده على طول من غير اي مجهود؟ ما اصل مفيش وقت يا مزة. وبعدين ايه الحلاوة دي؟ الجميل اسمه ايه؟ ولا مرجيحة؟ اموت واتمرجح. وقال السريع. سريع من اولها، باين عليك. عليه العوض ومن العوض في رجاله، كلكم بقيتوا مناظر. بتاخدي كام في الليلة دي؟ 200 جنيه في اليوم؟ لا يا عينيا، في البوسه. والنهارده عامله عرض خاص، ادفع 200 جنيه وبوس في اي حته. ما هو ده اللي جايبنا لورا. وقف. ايه عاوز ارجع، اصلي حامل. ممكن اخد شفطه من العصير ده؟ بلاش، انا ما بحبش العصير اصلا يعني. طب ممكن اروح اقعد جنب خطيبتي؟ تعالى يا بقى اقعد جنبي. انت عبيط يد، انت عبيطه يا بنت، اقعد جنبك. الكلام الفاضي اللي بتقوليه ده، الله. طب ممكن ابوسها؟ تبوسها؟ انت اهبل يد. مش هبوسها، انا بهزر معاك، وربنا ما بايسها حتى بعد ما اتجوزها. نهار اسود، جواز من غير بوس؟ طب والله العظيم 3 لا انت بايسني دلوقتي. ايه اقول لك بقى يا عوض؟ ايه اقول لك انت بقى؟ اللي انت عايزه اعمله معايا، انا ماليش دعوه. ويقول لك انت كمان. انا هقوله في الحمام واجي لك على طول. بقى منك لله. انا عاوز اعرف المناسبه اللي انت ماسكها لي من الصبح دي ايه؟ حد قايل لك ان انا متطهر يا عم؟ ما تلخص وخش في الموضوع. يا عمي انا عايز اقدم لك بطاقه تعارف. انا سيادتك عارف طبعا ان انا كسيب، يعني بحصل لي في الشهر من 2000 ل 3000 4000 جنيه. ده لما يكون عزرائيل شايف شغل كويس. وانا مالي ومال ميتينك. اهدى بس يا سيد، اهدى. انت مش سامعه ياما؟ اسمع الراجل الاخر.
خلص. يسلم فمك يا عروسه. ايه عروسه؟ ما هو دي المناسبه اللي انا جاي لك عشانها. تسمح لي يا عم اطلب ايد صاحبه الصون والعفاف، الست مزمزيه المصيه. لا اسمح لي انت بقى يا ابني، ابعتك انا مشوار للاخره وهناك تقابل ابويا ويتصرف معاك في الموضوع ده. اهدى بس يا سيد. انت سامعه ياما؟ معلش اقعد يا ابني، اقعد بس اهدى يا ابني، اهدى بس يا ابني. وبعدين انت بتهجم عليا كده ليه؟ في الحاجات اللي زي دي والمناسبات اللي زي دي لازم ناخد رأي العروسة. طب قولي رأيك يا عروسة، اتفضلي. موافقة يا عروسة؟ تلقيح راجل طيب. وانت بعدين هتتجوز يا سيد وسيب امك وحدانية بعد كده. يعني وافقت تتجوزني؟ بشرط اللي هو سيد يتجوز الاول بطة وبعدين انا وانت يا تلقيح. ايه ده؟ يعني انت موافقة ياما على الكلام ده؟ ايوه يا سيد موافقة. ما انت هتتجوز بكرة بطة وهتسيب امك وحدانية، يرضيك كده برضو يا سيد؟ وتلقيح راجل طيب. خلاص يبقى الحمد لله. بس انا ليه شرط واحد؟ خدامك حنوتي دي لا. ايه وبعدها لك التلقيح، الزنقه اللي زنقها لك الولا سيد ومزمزيه ده. استنى لحد ما يتجوز بطه، ممكن معقول اوكي، لكن لا مؤاخذه اغير مهنتي الشن امانه ده انا ممكن ابدا امبوسيب. انا بردقوش ما جيتش النهارده ليه؟ ما ده انت اتكلم، انا مش بطيء. بصراحة يا معلم أنا اشتغلت في محل تاني. قول كده، ما انت ناتن يا جبان، تلاقيهم مزودوا يومياتك سبتني. حنوتي مين ده اللي اشتغلت عنده؟ ده مش حنوتي، ده عطار. ايه عطار؟ عطار. تعبت من الشغل مع الأموال، قلت أدور على الدنيا. دور على الدنيا؟ حتى انت يا بردقوش عندك حق يا ابني. خد اتكل على الله. حتى بردقوش عرف الدنيا صح. طب يا ترى اقلب المحل لايه؟ اقلبه لايه؟ ايوه اقلبه المحل بلاي ستيشن. بتتعب. انا بديك حاجات هتريحك. انا لازم اوصلك لمرحله الانجكشن. ماشي يا عم. انا هاخد دول كمان وعليك لو حصل لي حاجه. سلام يا عم. سلام. عوض اوعى تكون بتضحك على البيت. انت عندك 2 ولاية يا اخويا والبنت لسه صغيره. ليه خايفه من البرنسيسه؟ لا خايفه من ربنا يا اخويا. وري في داهيه لما تشيلك.
مبدئيا يا باشا حجم الكاميرات دي مش هيتناسب مع العمليه بتاعتي، بس انا هتصرف. ها، اخبار صناديق السلاح الروسي ايه؟ عملائنا في روسيا جاهزين بتصدير السلاح في الوقت اللي حضرتك تحدده. مش انا اللي هحدده يا حبيبي. الوقت ده هيتحدد بناء على تعليمات امنيه مشدده، مش احنا اللي هنحدد ده. بسم الله الرحمن الرحيم. كابتن سيد شطاف يحييكم من استاد حارتنا، حيث ينقل لكم اهم مباراه في تاريخ الحاره. مصر ما بتسيبش حقها يا جدعان. النهارده عاملين كمين لفرقه غانا عشان نديهم على عينيهم وناخد بطارنا، والمفاجاه ان المعلم النضيف هو حكم المباراه، سايب شغله في الكباريه وجاي علشان خاطر مصر. وبسرعه نقول التشكيل: فرقه مصر كابتن بوليكا، كابتن عصعوصه، كابتن تيخه، كابتن بوحلو، كابتن ابو الهول، والمفاجاه النجم الكبير كابتن بوليكا الحضري. فرقه غانا كابتن فيلا، شيكابالا 1، شيكابالا 2، شيكابالا 3، شيكابالا 4، كلها شيكابالات. ودلوقتي المعلم النضيف مدي دقيقه حداد مش عارف ليه تقريبا على الرقاصه اللي ولعت عنده في الكباريه الاسبوع اللي فات. وابتدى الماتش، ابتدى. يا نهار ابيض يا نهار ابيض، بيصفر مش عارف حسابها ايه. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ المعلم النضيف في اول ثواني طرد 2 شيكابالا، وادي فرحه الجماهير. على فكره كابتن الفرقه كابتن بارالايكا بيلعب وهو عنده تسلخات، ربنا يستر عليه. ايه ده ايه ده؟ جون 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 جون. يا بارالايكا يا جامد. الله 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 الله. تحيه للشباب اللي بتشم كلها تحت الكوبري. ايه ده؟ طرد تاني، طرد تاني، وضربة جزاء. جون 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 جون. اديله. قولوا لي ايه رايكم في الجون اللي انا اكتشفته ده؟ فين الجون ده؟ اللي قافل الجون كله ده. فين ده الجون فاضي يا عمنا، انت بتهيس عليا. يا عم موقف في الجون اهو. تعالى حضري تعالى. في حاجه بدات تبان اهو. شوف هو ده كان واقف هناك هنا. ما شاء الله. ده احلى حاجه فيه ان جسمه جون. ده جسمه جون. ايه ده؟ بس جون ملغي. كابتن وائل بوليكا كان ليه مقوله شهيره جدا: البت الشمال شمال حتى لو لبست اسدال. كابتن شيكابالا اتطرد رابع مره. الله حي، والخامس جاي. الله جول ايوه كده الخمسه. وصفر المعلم النضيف وانتهت المباراه. مصر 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 عاشت حارتنا. يا رب انصرنا. جرى ايه يا عو؟ مش قلت لك الف زفت 100 مره هات لي قناه السي دي سي دي؟ ايه قناه السكسي؟ عايز اتفرج على العيال بتوع المصارعه العريانين؟ ليه؟ شايفاني حماده؟ يعني هي قنوات قبرص اللي جايبها لنا ليل نهار دي بيبيعوا فيها سبح؟ انت هتشبهي نفسك بيا يا بت. طب انا عايله ليه الادب؟ خوفتني. هدي نفسك هدي نفسك يا عوض يا اخويا، انت الادب كله. المادي يا بت مال بطنك منفوخ كده ليه؟ منفوخه؟ ايه؟ انتفاخ ايه يا اخويا؟ ده انا من القرنبيط، ما انت عارف ان انا بحبه. ظلمتك يا بريئه، فعلا كان بيعمل معايا كده واكتر، حتى كان بيخليني اضرب في مدافع على طول. تعالوا شوفوا الشريف العفيف. ولا حاجه، ظبطناكي وانت فحضانه في اوضه النوم. هما بيطلعوا امتى دول؟ حد يطلب بوليس النقل معاه. هو في ايه؟ انا عارف ايه، هننزلك زي ما انت كده بالملايه اللف. الملايه دي تلف بيها امك الولايه القرشانه. انت عبيط يالا ولا شكلك كده؟ حرام عليكم، ده محدش بيتابعني في علاج غيرها هي. حرام. تصدق ان انت عايش محترم؟ الله يخرب بيتك،
شوف يا مجدي، انا مقدر خطوره العمليه، عشان كده مجهز كل المواقع. اوكي، بس ميعاد التنفيذ تحب يكون على امتى؟ الاسبوع الجاي هنخلص زي ما تحب. المهم هتبارك لنا امتى؟ بعد ما نشوف المواقع ونقيم خطوره المعلومات. كش ملك. خد يا تعالى يا طارق. ايه يا صعاب؟ ايه يا طارق؟ اقلع. اقلع ايه قدام الناس؟ اقلع يد الانسيال ده يا. طيب ماشي، بس من غير عمر. والعقد كمان يا. طيب خد. ايه اللي انت بتعمله ده يا عوض؟ يصح برضه؟ هي دي اصول الجيره؟ يلا يا بنت انت من هنا اللي عورك في وشي. تعورني ليه؟ وانا اللي كنت فاكراك اخويا اللي ما خلفتوش امي؟ سيبه يا عوض، سيبه. امشي يا حماده، امشي من هنا. بدل يا اخويا ما تلبس العقد يبقى نار في جتتك. خد لك عقد فل. وانا عمري هغشك، ده انت خيرك مغرقني. يعني اللي لمت الناس عليا وطلعتهم ورايا عشان تطعني في شرفي الوليه العقربه ام سيد ما كفيهاش الشكاوي؟ طب ورحمه ابويا ما هسيبها. زعلانه نفسك ليه يا معلمه؟ اطلع اجرجرها لك. غوري يالا في داهيه. حاضر. ثانيه واحده وهديكي احلى حقنه. هات ايدك كده. هي ده، عايزاكي تمرمطيها وتجيبها لي على هنا. ده انا همرمط لك بيها الشارع. يا لهوي، ايه يا وليه انت عملتي ولا ايه؟ ليه يا ماما؟ شايفاني ماشيه حاسس انا مركبها لابس ساعات. لابسه ايه وجبت ايه؟ ملحتي كده؟ ما تتبلخ ولا تتكسر ولا تدخلي في ده. اعمل لك ايه؟ اخو في ده انت قليله ادب. هو في ايه يا التزام؟ ما تلم تعابينك يا اخي. هو انت نسيتي نفسك يا وليه؟ يا اللي ادبك في اجازه والشيطان يقول لك يا استاذه يا اللي راضعه الزباله بزازه. بزازه؟ لا، ده انت لازم حد يوقفك عند حد. الاسبوع في حد واحد يا ماما، والموس في حدين. ده احنا يا وليه بطلنا الصياعه لما بقت موضه، وحياه اللي خلفتك لفرج الناس عليكي. يا معلمه الست عندها الصوت. بقول لك ايه، حط لسانك في بقك ولا افتح بقك، افتح رجليا. انا يا وليه اديها يا معلمه، اديها وهتلاقيها من شعرها وانكسيها. الحاره الوقيعه اللي عايزه تتفرج عليها. مبروك مجالك. مين يا عم اللي عمل فيكي كده يا عم؟ انا يا امك. مين يا عم؟ رد عليا. ما قالت لك ايه يا روح امك؟ ايوه ما تحرجهوش، عامل نفسي مش سامع. ما بقاش لا انت كمان يا شمال اللي هتتكلمي على بطه. انا قلت لك وخلاص، وصدقني البت دي وربنا ما تستاهل. قلت لك خلاص يا بنت. والله لو مش مصدقني كل يوم من الساعة 4 ل 9 عند برج الإخوة اللي جنب النادي، روح وهتلاقيها. سيد، ايه اللي جابك هنا؟ طلعت وسخه زي امك. هو انت يا عوض، هو انت ما جبتش الحاجه ليه؟ ما انت عارف مش بايدي، حاجه شحه من السوق. بعدين يا بنت انا مش قايل لك ما تعديش عليها كتير. اعمل اي حاجه يا عوض وهات الحاجات دي. اي حاجه اي حاجه؟ اعمل اي حاجه يا عوض، انا مش قادره استغنى عن الحاجات اللي انت بتديهاني دي. ده اخر واحد كنت اتخيل انه يعمل معايا كده، ده انا عملت المستحيل علشانه. معلش يا بطه، ان شاء الله الامور تتصلح. ده انا بشتغل مليون شغلانه عشان اجمع القرش على القرش ونبني نفسنا، يقوم يعمل معايا كده؟ يا خساره، ده طلع ما يستاهلش. يا حبيبتي انا عارفه، هقول لك ايه بس، ينعل ابو الحب وسنين. انا اللي مزعلني يا توحه ان مهما لو الدنيا ضاقت بيا ايه، ده اخر بني ادم المفروض انه يتصرف معايا كده. انا خلاص تعبت، عايزه اهج من الدنيا دي واستريح، تعبت خلاص. اهدي تعبت. استغفر الله العظيم. بطه، اوعي تسيبيني والنبي، ده انا ماليش غيرك انا واختي، والنبي ما تسيبيني في زنقتي، والنبي يا بطه. خلاص انت كمان.
يا بنت كلي ما توجعيش قلبي، حرام عليكي، ده انا بتعذب عشانك كل يوم. مش عايزه يا مامي، مش عايزه. لا حول الله يا رب، انت اكيد صابتك عين، دي عين ام سيد هي وابنها، لا ربنا يكحمها مطرح ما هي، لازم اوديك للدكتور. لا لا يا مامي، دكتور ايه؟ انا كويسه. طب كلي الحته دي بس عشان خاطري. لا مش صوت ايه؟ العاب الحرم ما جابتش راجل. بقول لك ايه يالا، خد العيال السيس دي وامشي من هنا. لما الرجاله يتكلموا يبقى لا مؤاخذه اللي زيك يتلموا ويسكتوا. رجاله؟ لو الرجاله بالشنبات كانت الصراصير ركبت يا عينيا، ولا اقول لك انت حار، البس بقى. هتموتي يا وربنا نعمل زي الممثلين. انا الشطاف. دكتور، نعم. هي كده عدت الشهر الرابع، مش ممكن العمليه تبقى خطر عليها؟ لا لا لا، انا ضامن نجاح العمليه دي، بس المهم جهزتي فلوس؟ الفلوس موجوده، اتفضل. طب وليه؟ ريري، ربنا معاكي، ربنا معاكي يا حبيبتي. لا اله الا الله. خير يا ضحى، خير باذن الله تعالى. الواد الأندية كلها عايزاه، ابو فينتوس الايطالي وريال مدريد، انا مش عايز ابهدل الواد، الغربه صعبه يا برنس. يا عم سيبك من الكوره، تعرف تلف. الف؟ تلف. ده انا لفيت الدنيا من المطريه لفيصل. لا انا شارب سيجاره بني، حاسس ان دماغي بتاكلني. ايه يا اخويا؟ بني ايه؟ روح امك. ايه يا معلمه؟ انت جاي تعمل لي حبتين دول هنا هتلم معانا الحكومه؟ لا انا يلا من هنا بأدبك. انا قصدي يلا يا روح امك. ايه كل ده؟ ده اتاخر قوي. جيب العائق سليم يا رب. مالك يا اختي انت وهي؟ دي شكة دبوس، انتوا فاكرين انه لو ما بيعملش 10 عمليات في اليوم كان فتحها؟ ربنا يستر على الولايه. يا رب اهدي يا ضحى، اهدي. عامله ايه؟ ده في حياتي. ماجد انت رايح فين؟ ازاي ماجد؟ انت رايح فين؟ انت مش قلت انها هتبقى كويسه؟ خدت كارت احمر من الحياه. عايز اقول لك معلومه يا ابني، اللي بيموت بيتوفى. يا ريري، يا اختي. عاجبك اللي عاملاه بطه يا ام سيد؟ بس انت برضه اللي غلطانه، وبعدين مش وقته الكلام ده. ايوه بس انا عايزه اقول لك ان اللي اسكتي، بس حاضر اهو سكت. مساء الخير يا نسوان. مساء المساك يا حبيبتي. ايه اللي جابرك على الهم ده؟ شايف عاملين لها عزا وعاملينها بني ادمه، دي لو بنتي كنت ذبحتها. ربنا يستر على وليان. يبقى يستر عليك انت الاول يا اختي. ما تخليكي في اللي انت فيه. ماله اللي انا فيه؟ بقول لك حلو. ايه؟ حلاوه الزبيب للرز بلبن. ماله؟ مش حلو. وقته، مش وقته لأقوم خلاص امركك. يا وليه، احنا قاعدين في عزا، خرب بيوتكم. يا اختي. وحدي لا يا مش مصدقه، مش قادره اصدق. حبيبتي وحدي الله، خلاص
الله يرحمها. خلاص يا جماعه، لا اله الا الله. انا عارفه يا اختي هما مقطعين نفسهم على ايه. دي حتى كانت بنت شمال. وحياتك وغلاوتك عندي كانت شمال ويمين وفي النص، تلاقيها في كل الاتجاهات. لا وقال زعلانين بيقول لك ايه، ريري ماتت ريري ماتت. عندهم حق، ما هو لما ريري تموت هنأكل الاطفال ايه؟ استغفر الله العظيم. اذكروا محاسن موتاكم. اذكروا محاسن موتاكم؟ طب ما تذكروا محاسن جارتكم احسن. نسيتش امك يا بطه؟ انا عمري ما نسيتك يما، بس يما الام اللي بتكبر وتحنن، مش اللي تبيع بنتها عشان الفلوس. بتستهالي لي في وشي يا بطه؟ بتعوكيني يا بطه؟ اللي عكوك الوالدين، حرام عليكي. انا برضو ابيعك يا بنتي؟ انا ابيع ضنايا؟ عيب عيب. ده انا رضعتك 9 شهور كاملين ما فوتش يوم، وحملتك 2 سنين. حرام عليك يا بطه اللي تعملي في امك. بص بقولك ايه بت، ارجعي يا اختي واعملي اللي نفسك فيه، بس بلاش الواد سيد شطاف. يبقى شيليني من دماغك يما، شيليني من دماغك ونسيني، ويقدر ما دخلك شر. جو يا بت، عايزاني انسى ضنايا يا بت؟ حرام عليكي، بهدلتيني. حرام، ده انا قربت اكاكي منك. اسكتي يما، اسكتي يما. ماشي يا خلاص بطة. ماشي يا بطه. يا رب يا رب استر يا رب يا رب. دكتور ابوس ايدك، بنتي مالها يا دكتور؟ انت كنت فين يا مدام؟ بنتك نادين وصلت لحاله كبيره قوي من الادمان. بنتي انا مخدرات؟ بنتي نادين مخدرات؟ بنتي نادين مخدرات؟ يا نهار اسود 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 يا بنتي يا بنتي انا السبب. انا اللي عملت فيها كده، انا اللي عملت فيها كده. يا نهار اسود يا نهار اسود. يا رب يا رب ما تخلصش من بنتي يا رب. مين يا بطة؟ ده الزبال يا ست هانم، ما عندناش زبالة النهارده. شوفي فرقه ازاي. ايه رايكم فيها؟ ها؟ ايه رايك في الانثى بتاعتي؟ شفت؟ الأنثى زي الست، افتكارها حريم وهي مرأة. عارفين يا جماعه البنت دي طهره. انا اخترتها من مكان الطهر ده من وسط دشكلوميت بنت قاعده. عارفين ليه؟ لان هي انسانه واضحه صادقه ما بتخبيش ولا حاجه.
ايوه على طول عريانه طول ما هو يا سلام يا بابا. انا اقول لك على نصيحه مهمه قوي. قول عادي مش هسمعها. امسح مكياج صاحبتك هتلاقي عزت ابن عمتك. لو هرك منيل ب60 نيله عزت تاني مره تعملها في البيت وهنا كمان. قوم امشي قوم. كويس ما وصلناش ابعد من كده. يا جدعان اهدوا بقى. احنا لازم ننفذ العمليه اللي اتفقنا عليها. عمليه ايه دي؟ السرقه. سرقه ايه؟ هنسرق الناس اللي طول عمرهم بيسرقونا. طب بقول لك ايه، انا اعرف واحد مقرش واعرف كل مصائد البيت بتاعته، ايه رايك نغب عليه؟ لا سيبوني انا الطلعه دي. عندي بيت تقيل، شقه جامده، هنطلع نفتشها كلنا وهنطلع منها بقرشين حلوين. احنا لازم يكون معانا فلوس زي دي واكتر. هيبقى معانا، بس نخلص من الورطه دي ازاي؟ بص احنا نطلع نغني لهم فيسقفوا لنا ويقولوا لنا خلاص دي صد دي. يا سلام. يا رب انت رب قلوب، ما تاخدش بنتي بذنب امها. ياه يا التزام، شفتي ربك ما بيسيبش، قعدها لك في اعز مليكي بنتك الوحيده، لكن لا. برضه مصممه يا معلمه ترمي الفلوس دي كلها على الارض؟ فلوس ايه يا حماده؟ دي فلوس ملعونه كانت هتضيع بنتي. عيني علينا وعلى بختنا، بعد ما كنا بنكيف الدبابير بقينا نكيف الصراصير. اقول لكم ايه؟ هو احنا جايين هنا ليه؟ احنا جايين نسرق. صح. وطوا صوتكم، احنا جايين نسرق مش بنهرج. ورايا انا حرامي يا ابني، انت لحقت؟ ايوه زي انا سكري قصير يعني. ايه ده؟ يا نهار اسود، انتوا ما جبتوناش هنا من زمان ليه؟ لقيت حاجه؟ انا حرامي. لقيت حاجه؟ لا. ايه؟ يعني ايه؟ ايه ده؟ اروح فين انا؟ خلي هنا. انا اجري. ايه ده؟ ده ايه ده؟ تلفزيون. خدوا ده. ده ايه ده؟ يلا يا زفت. انا حرامي. الشنطه يا بطه. فكري وشوفي عاوزه تعملي بيها ايه، وانا موافق على اللي انت هتعمليه. تخليها معاكي، تسلميها للحكومه، وافتكر كده ابقى انا عملت اللي عليا بطه. لا انت اكيد اتجننت.
سلام يا بطه. يا سيد، سيد يا سيد تعالى هنا. حلو قوي الكلام ده العيال دي باين عليهم مبتدئين. انا عايز اعرف كل حاجه عن العيال دي. روح هاتهم لي. ربنا يا باشا انا عملت حاجه. على فكره انا اعرف حضرتك قبل كده. اللي خدت باسم الاسم يا فندم. الحمد لله فلتت منه. ايه ده عتاب ولا ايه؟ مش عايز اعملها معاك. ايه ده يا حبيبي؟ وحشني حبيبي. معلم بوب صباح الفل. الاول بقى بلاش الجري والحاجات دي. ايه اللي انتوا عملتوه فيه ده يا اغبياء؟ ما بتفهموش. سيد انا عايز اقول لك جمله واحده ويا رب تفهمها. مصر يا سيد فخوره بيك قوي. بيا انا يا باشا؟ اجبرتهم على الاعتراف يا باشا. اجبرنا يا باشا. اجبرنا سنا ويفرق برضه. خد العيال دي واطلع بره يلا. ارموهم في اي بلاعه لحد ما نحتاجهم. ايه ده طول عصابه. انا عارف من زمان انه ظابط الصف السهل. سيد احنا عايزينك في مهمه علشان مصر عينيا لمصر يا باشا. الكاميرا واللابتوب اللي انت خدتهم عن طريق الصدفه يا سيد عليهم بيانات خطيره تضر البلد، والشنط اللي فيها فلوس كتير قوي اللي انت خدتها كانوا ولاد الهرمه باعتينهم هنا علشان يخربوا بيها بلدك مصر يا سيد. كله الا مصر يا باشا، كله الا مصر. انا بحب مصر قوي يا باشا، الحمد لله انا سرقتهم. بحب مصر وبنزل التحرير على طول يا باشا. لا كله الا مصر. برافو. مالك يا سيد ساكت من ساعة ما قعدت؟ الشنطه فين يا بطه؟ موجودة ليه؟ اصل ناسي فيها سندوتش طعميه وخايف لا يحمض. لا يا راجل بتستهبل، قول فيه ايه؟ بصراحه يا بطه انا كنت قاعد بتفرج على قناه من القنوات بتاعت الاغاني الشعبيه دي، ولمحت في الشريطه اللي بتجري تحت دي بسرعه يا بطه ان صاحب الشنطه عامل اعلان مكافاه كبيره اللي يرجع الشنطه. فانا قعدت افكر يا واد يا سيد ناكلها بالحلال وابدا طريقك بالحلال. فقلت بصراحه لو نرجع الشنطه لصاحبها وناخد المكافاه الكبيره دي ونبدا بيها حياتنا وهتبقى لقمه حلال. انت بتتكلم جد ولا بتهزر؟ عيب يا بطه، بقول لك مكافاه كبيره. والمكافأة دي كام على كده؟
395 جنيه زائد مصاريف الشحن. ما دخلش حد خالص، ما دخلش حد خالص، ما دخلش حد خالص. انتوا جايبين سندوتشات ومش عايزين تاكلوني واحنا ايه؟ ايه؟ في ايه؟ في ايه؟ في ايه؟ انا ايه؟ نسيت. يا نهار اسود، نسيت ايه؟ بس افتكرت انا عاوزكم في عملية قتالية. عملية؟ لا انا عملت عملية قبل كده مش هقدر تاني. انتحارية. انتحارية؟ لا انا مش عايز اموت. والانتحار حرام يا سيد. عملية عالمية انتراتيجية. انتراتيجية؟ حلوة انتراتيجية. ايه ده؟ المهم نعم حاجة قومية. قومية؟ حاجة كبيرة. المهم ايه؟ ايه في ايه تاني؟ انا اتجننت في المخدرات. اتجننت في المخابرات. في المخابرات. انت اتجننت في المخدرات ازاي يعني؟ في المخابرات. في المخابرات؟ المخابرات العلنية. ده انا هبلغ عنك اوديك في داهية. ده انت بقيت شبهه يا عم. يلا بينا يا عم نشوف الراجل ده. ايه في ايه؟ انا اتجننت في المخابرات العلنية. مخابرات ايه؟ نعم المخابرات العلنية. ماشي. اتجننت فيها ايه؟ عسكري ولا ايه؟ وعاوزكم فيها في مهمة قومية. انا بخاف من الحاجات دي. البلد ايه؟ مصر محتاجانا احنا الثلاثة يا جدعان. مصر ولازم ولازم كلنا ايد واحدة عشان مصر. موافقين موافقين موافقين. موافقين. اتكلنا على الله. ايوه يا ايهاب، طبعا طبعا انا لازم اكون موجود في مصر خلال الاسبوع ده. المهم جهزت الحاجه؟ طب عال اوكي. ده شكله مستعجل قوي. انا لازم انزل مصر خلال الاسبوع ده. حدد لنا المواقع. كل حاجه جاهزه، وانا عندي معلومات ان القوات الليبيه طالبه دعم. شد حيلك بقى معانا يا كنج. مجدي انت مستريح لعمليه ايهاب سليمان؟ يا كنج انا اتعلمت في شغلتي كوسيط ما اثقش في اي حد. بس ليه بتسال السؤال ده؟ عشان السي دي هيكون عليه اسرار الحكومه وده ممكن يورطنا، وانت عارف ان دي عمليه مش سهله يا مجدي. لو تحب نلغيها نلغيها. لا انا عندي اصرار ان احنا نكمل العمليه دي، بس انت هتكون عيني هناك وعايزك تحسس ايهاب انك انت سره الوحيد، ولو طلب 100 اديله 200، وحسسه تملي ان الفضل ده يرجع لك انت. بس يا كينج ايهاب سليمان اسم كبير في عالم السلاح والمخدرات. بس وراه شبهات كتيره في علاقاته مع الحكومات وتسليمه لشركاته في عمليات قبل كده. مهما كان ذكائه يا كينج سيب لي المساله دي وانا هكون موجود في مصر النهارده. وزير سابق بيتعامل مع أجهزة مخابرات أجنبية بيسرب لها أخبار خطيرة جدا تضر البلد. عارف يعني ايه تضر البلد يا سيد ولا مش عارف؟ يا نهار اسود يا باشا. وعشان الأسباب اللي أنا هفسرها لك في كلامي يا سيد تم اختيارك، لأن أنت الوحيد لو دخلت أي بيت في مصر محدش هيشك فيك. أبسطها لك أكتر، أنت واد سباك بتدخل أي بيت بتسلك ماسورة بتغير جلبة الحنفية محدش هيشك فيك. عشان كده انت هتدخل البيت ده بطريقتنا احنا وهتزرع اجهزه التصنت في الاماكن اللي هنقول لك عليها بالظبط وتنفذ كلامي بالحرف الواحد يا سيد. تحت امرك يا باشا، لازم نقضي على الفساد. وال200,000 جنيه اللي انا وعدتك بيهم من مصر يا سيد هتاخدهم مباشره بعد ما تخلص العمليه، بس مش عايز اي غلط يا سيد، فاهمني؟ يا باشا انا سيد شطافه يا باشا، انا وطني وبحب بلدي يا باشا، بس ما تنساش ال200,000 جنيه. فيك ايه يا سيد؟ مالك مش على بعضك؟ حاجة غريبة قوي يا بطة، حكومة بتراقب حكومة، طب ازاي؟ وبعدين اشمعنى انا اللي عاوزين ياخدوني ويعملوني رأفت الهجان؟ وانا حتة سباك ريحته وحشة لا راح ولا جه. بقول لك ايه يا سيد ما تروشنيش، خليك يا اخويا في المصلحة، المهم القرشين الحلوين هناخدهم في الآخر. انت اللي بتقولي كده يا بطة؟ وما اقولش كده ليه؟ ها؟ ايه؟ في ايه؟ جاهزين؟ جاهزين. دلوقتي كل واحد فيكم هيستلم عهدته. استلم عهدتك. الكلب ده مدرب؟ الا مدرب، ده معاه كارنيه تدريب. ليه؟ هو قريب الكلب هول؟ لا بس مولود في بالهول. المهم مصر امانه بين ايديكم. شدوا ظهركم للامام. لا
حبل الفر. بقول لك ايه، مصر امانه في قلوبنا، مصر امانه في ايدينا. اول قفا هيجي على قفايا هقول كل حاجه، وهو ده المطلوب. يا نضارتي، احنا مخابرات يا رجاله. كده كل حاجة اتفقنا عليها يا مجدي تمت بالحرف الواحد، والمايكات اتزرعت في الأماكن المحددة بالظبط زي ما احنا اتفقنا. فاضل حاجة واحدة بس يا غالي، بقيت فلوسي تكون عندي النهاردة. اعتبرها في جيبك. يا مجدي، سر قتل شركائهم في العمليات اللي فاتت بتأكد لك انهم بيلعبوا لصالح حكوماتهم. ده بقى السر اللي نفسي افهمه، رغم اني شفت كل حاجه، وده فعلا اللي اكد لي ازاي الاجهزه دي بتتزرع وبتتشال في اقل من ساعه. عشان كده لازم نخلص منهم وينتهي دورهم. انت ماشي في دورك كويس قوي على فكره. انا جاي مصر بكره وعايز اشوفه قبل ما يموت. الو يا شطاف، لو عايز تشوف بطه تعالى عندنا. هي يا باشا بلغت عني، والله العظيم يا باشا ما قلت لها على حاجه. هي تلاقي سمعتني انا بتكلم عن المهمه يا باشا. الو الو الباشا قبض على بطه، وتلاقيه خد منها 200,000 جنيه. استرها يا رب. اللي بيخوني وبيطلع عن طوع يا راح امك بسيحه زي حتة الزبدة، بيتبخر، لا بيبقى ليه شكل ولا طعم. ايه رأيك؟ انا والله يا ابني نفذت كل اللي انت قلت لي عليه بالحرف الواحد، وحنتينا ما اعرفش عنه حاجه من ساعتها. يعني مش عايز تتكلم؟ طب انا هخليك تتكلم بطريقتي. ما تتكلم ياض يا ابني، اتجاه على خليهم يكسروا عينك دلوقتي واصورك. اختاري مين فيهم عروسه يكسر عينك. اقول لك انا هعمل فيك زي دي بالظبط. بص كويس. مش هتتكلم؟ بجد هتوحشني. غطى صوت. بص على ايدك، انا عندي عيال، عندي عيال. شفت يا راح امك اللي بيخرج عن طوعي بعمل فيه ايه؟ بسيحه. ايوه. طيب انا جاي على طول. سلام. يلا يا كينج لو سمحت اسمعني، انا ما ينفعش اتعامل معاك حوار زي ده. انا هفهمك الموضوع في كلمتين ابرك من جرنان نختصرهم. واضح ان الواد اللي اسمه سيد شطاف ده كلفتنا كلنا ولبسنا الطريقه، انا ما اعرفش حصل ازاي. يا راجل، يعني اجهزه التصنت تتحط وتتشال بعد ساعه واحده، وكل شركاتك بتوع 99 و2000 اللي كلهم اتصفوا، ده معناته ايه بقى؟ يا باشا عيب، والله العظيم عيب الكلام ده يتقال ليا. اسال على هبه قبل ما تشتغل معاها يا باشا، وانت تعرف ان انا ما بخونش الناس اللي انا شغال معاها. يا هو يا حبيب قلبي، انت قبل ما تشتغل معايا السي في بتاعك كان كله عندي يا بابا. طب بص يا كينج، ادينا 24 ساعه وانا اجيب لك النهايه في الحوار ده من الاخر. ممكن، بس الكلام ده في سلاح، في اثار، في مخدرات، اما في تصنت على الحكومه صعب. افهم من الحوار ده ان انت خلاص استغنيت عن شغلي، مش هنشتغل مع بعض تاني يعني؟ الكلام مش معايا يا حبيبي، الكلام مع مجدي. جيم اوفر. انت بتبيعني انا عبد؟ سامحني يا صاحبي. بطه حبيبتي، كسحتهم على ما وصلت لك يا بطه. ضرب لي يجي 120 بوجي جارد العيال اللي عامله كده دي. يلا بسرعه. اتأخرت يا سيد، اتأخرت. يلا بينا، مش وقته.
النهارده يوم تكريم زملائنا اللي ضحوا بارواحهم علشان مصر. مصر اللي هتفضل ام الدنيا وقد الدنيا. اسمحوا لي ان اكرم سياده اللواء احمد فاروق عزمي، سياده النقيب احمد سامح، سياده المقدم علاء رسمي. دلوقتي هيندهوا عليا ويسلموني جايزة نوبل في السباكة، ودي ما حدش يستلمها من مصر هنا غير انا ونجيب محروس بس. يا رب. المواطن ده بسيط جدا، ورغم الظروف اللي كان بيمر بيها الا انه وقف معانا، وده مش عشان حاجه غير عشان البلد. المواطن ده موجود بينا النهارده. بطه حسن عبد العزيز. بطه ازاي يا باشا؟ هو في ايه يا اسطى؟ مالك انت؟ وكمان يا جماعه في مواطن تاني ساعدنا كتير، المواطن ده هو سيد شطاف. انا هو يا باشا. تحيا مصر. خير يا برنزيزة، بعتيلي انا وبطه. ايه مرشحه نفسك في مجلس الشعب ولا في ايه بالظبط؟ خير باذن الله يا سيد، مالك في ايه؟ الف حمد لله على السلامه يا حبيبتي. بسم الله ما شاء الله وشها منور. بسم الله الله اكبر. الحمد لله. احنا كنا فين وبقينا فين؟ منه لله عوض اللي عمل عملته وهرب. خلاص بقى يا مامي، دي صفحه واتقفلت. إله ربنا ما يعودها. خد يا سيد، الفلوس دي نقطه مني ليك انت وبطه. لا يا معلمه، مش احنا بتوع الحاجات دي، بس انا هاخدهم عشان ما تزعليش. لا يا حبيبي مش هزعل. لا ما اقدرش انا ازعل. لا ما تخافش مش هزعل. لا انا عارفك بتزعلي من الحاجات دي. سيد يا سيد رايح فين؟ انت متجوزه ازاي ده يا اختي؟ ليلتنا حلوة والصحبة حلوة والفرحة تحلى بلمتها. دي بلدنا حلوة وناسها حلوة، يا رب كتر فرحتها. وكمان نحيي كل